الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. صاحب الفخامة، أصحاب المعالي، أصحاب السماحة، إنني لفخور بأنني قد شرفت باللقاء معكم وشرفتموني أن أقف أمامكم مرة ثانية، وأن أقف أمام صدام بغداد هارون ومامون. ولا يهمني مثل ما يهمني أنه وال لبغداد، بغداد أبي حنيفة وأحمد بن حنبل، بغداد الجيلاني وبغداد الرفاعي، بغداد السلام والإسلام، بغداد الظفر والنصر، بغداد العز والمجد، بغداد الشرف والعلا. فإنني لفخور بأن أخاطب شخصا يتمثل فيه قول الشاعر العربي القديم: إني لمن معشر نفنى أبائلهم قول الكماة على أين المحامون. وإنني لقد قلت الأمس بأنه قد تولى الوقت حينما كنتم وكنا ننادي الصلح والسلام، ولقد رأينا من الطرف الثاني المكابرة والمعاندة، ظنا منهم بأننا ننادي إلى الصلح والسلام لأجل الضعف، لأجل النقص، لأجل القصور، ولكنهم لا يعرفون نحن لسنا من أهل القصور، بل نحن من أبناء الصقور. لا نخاف ولا نهاب. فحينما كان جدنه العراق إلى الصلح كان جدنا مقتديا بسنة نبيه، متمثلا بأوامر ربه، لكنهم حينما عاندوا فلينبغي أن يكون شعارنا: فليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وأنا أقول، وقد قلته مرات وكرات، وأنا رجل أحب القرآن وأحب سنة الرسول وأحب العرب والعربية لأنها لسان رسولي، وأحب العرب لأنهم حملة رسالة الله الخالدة. أحب وأحب شعراءهم. فحينما ناداني الشيخ شيخي وأستاذي كنت أقرأ قصيدة في قلبي قاله شاعر عربي أصيل، وكان ينطبق هذه القصيدة على أحوال العراق، حيث يقول: صفحنا عن بني ذهل وكل القوم إخوان، أتى الأيام أن يرجعن قوما كالذي كانوا، فلما صرها الشر وأمسى وهو عريان مشينا، يقول صدام: مشينا مشية الليث غدا الليث غضبان، بضرب فيه توهين وتخطي وأقران. لماذا؟ لكي يعلم وبعض الشر عند الجهل للذلة إذعان، وفي الشر نجاة حين لا ينجيك إحسان. الآن هؤلاء القوم الذين لا يعرفون إلا لغة الصيد، هل ينبغي أن يكون السيوف معلقة على رؤوسهم، وليس سيوف صدام وحده، وليس سيوف أبطاله البهدة الذين قلت فيهم ما قلت،
ونكبوا عنهم درع العار وداووا بالجنون من الجنون الذين قلت فيهم فلت نفسي وما ملكت يميني فوارث صدقوا فيهم ظنوني فوارث لا يملون المنايا إذا دارت رهى الحرب الثمون ولا يرعون أكناف الهوينة تقتلون أبناءكم في إيرانكم الذين لا يرعون علا ولا ذمة في أبناء جلدتهم كيف تتوسعون منهم خيرا. فأنا أقول ومن على هذا المنبر قد حان الوقت بأن يرفع صدام في جده راية جده رسول الله ويمضي ورب الكعبة نحن وراءه جنود مجندون والأمة الإسلامية من ورائه قاطبة جنوده وعساكره فليرفع راية جده محمد فليرفع راية الإسلام. وقد شاهدت بغداد وقد شاهدت العراق أن راية الله هي المرفرفة. وأنا أهنئه بأنك جعلت القادسية شعارا. أهنئك أن القادسية رمز البطولة والكفاح رمز النصر والظفر وإن نصر الله العاد وإن نصر الله العاد وإن نصر الله العاد وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وأنا أقول بأنه قد جاء الوقت حين يسقط أنظمة العملاء عملاء الصهيونية عملاء الإمبريالية الذين اجتمعوا ضدك. ولا تظن بأن الفارسيين ضدك أن الأشرار ضدك أن الأسد ليس بفارسي وأن القذافي ليس بفارسي. اجتمع الأشرار ضدك كما اجتمع الأبرار وراءك. إنك لمنتصر إنك لمنتصر إنك لمنتصر لأننا لم نسمع عنك ونحن في بلادنا باكستان ونحن في أقصى العالم لم نسمع عنك شيئا يكون عارا لشرفك يكون عارا لنبلك. حينما كثير من الحكام يفجرون ويفسقون فحينما هم يفجرون ويفسقون أنت تقاتل وتجاهد وتناظر. بل أيقن تماما إن نصر الله العاد إن بغداد لا تتلطخ بدمائها وإن ابن العلقمي قد دفناه تحت الثريا. لن يأتي يوم يبرز من العراق ابن العلقمي وأعوانه إن شاء الله يبرز من العراق رجال النهار الذين يكفرونك لا يعرفون أنك لم تجمع حولك إلا براهين إلا الطه إلا العبادلة. فمن يكون حاشيته الفاضل كيف لا يكون أفضل. أنا أهنئك وأنا عائدك نيابة عن القادة الأمة الإسلامية. القادة هؤلاء هم القادة الحقيقيون. أنا أهنئك وأقول لك تقدم فإن أمك حينما سمتك صداما لم تسمك عبثا. كان الله يعرف بأنك تصدم الباطل فتصمت أمامه. اصبر رمز للصمود ورمز للصداع. نحن وراءك ولا يظنن عراقي مسلم بأنه في هذا الكفاح وحده. نحن بقلوبنا بأرواحنا بأبياتنا وأيقن تماما لا يأتينا خبر عن هذه البلاد يقلق مضاجعكم إلا ويقلق مزارعنا. لا ننام طوال الليالي ظنا وبخلا بكرامة العراق وأهلها. إن شاء الله تبقى العراق رافعة رأسها عالية وبالقرآن ترفع
وبالله تغلب، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وأقول في آخر كلامي أن القوم جربوك، وتستطيع أن تقول فلو سالت تراث الحي السلمى على أن قد تلبن في زماني لخبرها ذو وحدة بقومي وأعدائي فكل قد بلغني. هكذا تتوهج الكلمات والمهج والأرواح تحيي شعب العراق وقائد العراق، تحيي البسالة والصمود